شنو شنو؟ شنو عم رياض؟ صار توزع الاف، دطيخ 5 10. ابني لطيت 1000 وطيت 5000، هو كله دفع بلا رب العالمين. عمي رياض يرحم موتك، يا دفعة بلا، هم ذول اغلبيتهم كلاوتشيه. ابني كلاوتشيه ما كلاوتشيه، هو كله دفع بلا رب العالمين. ابني هاي شوف هاي دوده الله منطي رزقها، عرفت؟ تاكل وتشرب من رب العالمين، الله رازقها. عمي رياض يرحم موتك، يا دود يا هاي يرحم موتك، انا راسي مفتر، خل اروح للقهوة وخلي دفعه بلا تفيدك. شنو شنو؟ ما بيك شيء، ما بيك شيء، ما بيك شيء، ايش؟ ما بيك شيء. وديك انت ايش؟ شوف هذا سبب استهزائك، وهذا ليش من رب العالمين، لو منطي دفعه بلا ما صار بيك هذا الشيء.